معقولة من تبتعد بالفرقة تتباهى، ومعقولة ما تختنق من ذكريات تجي وتتلاقى وياها. زين انت ما فكرت اخر رسالة شوكت دزيت لي اياها؟ ما فكرت بيه؟ ما صار عندك نقص من فجأة تترك شخص وياك يومية؟ من توقع بمشكلة ما ترجع الذاكرة وتحتاجني شوية؟ هسه انا خل افترض ايام تنساها، ما عندي يمك صور بالصدفة تلقاهن. شو انا من اختنق بالليل اطلع الصور واتعاتب وياهن، ويومية ابقى انتظر بس ماكو شي منك، واللي تحبهن قبل ما نشفن ولا غفن شي ما يشوفنك.